ما شاء الله اليوم واحد الارض جبنا لكم واحد البلاد تبارك الله معتبره ورائعة جدا في موقع ممتاز. ارض سطحية باسطه باسطه كما كيقولوا الناس الاولى، وقريبه للطريق الرئيسية اللي كتدي لمكناس. اللي كيعرف البركة راه قريبه ليها بزاف، باقا شي 200 متر للطريق. هي دابا يبان لكم شي كاميو دايز من تما، زومي واحد شوية السي حسن، زعما واحد شوية دابا يبان لكم شي كاميو دايز من تما ولا شي طوموبيل، راه ما داز الطوموبيلات من تما، قريبه 200 متر للطريق الرئيسية. والارض هي هذه تبارك الله، عبارة على 2 هكتار قل شويه. تبارك الله معتبره، تبارك الله فيها البصله. دابا غير البصله تجيب لك فلوسها، العام الاول تجيب لك فلوسها البصله. هي تبارك الله، شوف البصله كي دايرة. والماء هنا المنطقة تبارك الله الماء موجود، الماء موجود، الخير موجود. هو ديال goutte à goutte مولاها. والارض تبارك الله دايرة كامله، هي مسيجه مسيجه من جهة اخرى ودايره بالزيتون كاملة كاملة دايرة بالزيتون. والماء هنا تبارك الله موجود، الماء مسافة قليله دخل المدينة موجود. الارض تبارك الله جاية في منطقة مزيانه وقريبه للفيرمات، الناس دايرين فيرمات هنا، دايرين كلشي. وتبارك الله مزربه كاملة بالزيتون، وعندها la piste ديالها كتدخل حتى ليها، كاينه la piste كتدخل حتى ليها. الارض تبارك الله معتبره بزاف، وفهمتي اللي بغى يدير شي فيرما ولا بغى يدير شي بلاد ولا بغى يرضى فلاحية يكمل على ال domaine ديال البصله، مرحبا به. البصله تبارك الله كطلع هنا تبارك الله رائعة ما شاء الله. وهاد الارض عبارة عن 2 هكتار قل شويه، والثمن فيها 120 110 المليون للهكتار، ثمن البيع 110 المليون للهكتار. الناس تبارك الله بانين هنا، دايرين بصله، دايرين بطاطا، دايرين ferme، دايرين ديور، والناس تبارك الله تقال في البلاد شوية. ومرحبا بكم خوتي العزاز، اللي بغى شي معلومات اكثر يتواصل معنا على الرقم الخاص اسفل الفيديو ولا عبر الرسائل في الماسنجر ولا في الواتساب. مرحبا، حنا رهن الاشارة ديالكم ان شاء الله، ونتمناو ديما نكونوا على رهن الاشارة ديال الرهن، نكونوا تبارك الله ان شاء الله، نتمناو ان نكونوا عند حسن الظن ديالكم ان شاء الله بحول الله تعالى. واللي بغى اكثر معلومات ولا عنده شي حاجة بغى يصورها ولا شي فيديو بغى يصورو ولا شي ارض بغى يحطها ولا شي حاجة بحال هكا ولا شي ارض استثمارية ولا عقارية ولا فلاحيه، يتصل بينا نجيو نصوروا له ان شاء الله وما يكون غير خير. سير الله. وما شاء الله انتم شوف كما كتشوفوا الناس حداكم دايرين فيلات الديور، وكاين اراضي هنا نص، كاين واحد الارض قريبه حدانا تبعت 130 مليون للهكتار، يلا تبعت تقريبا هذه شي شهر ولا شهرين، 130 مليون للهكتار. هذه تبارك الله غير 110 مليون للهكتار. اللي بغاها مرحبا به يتواصل بنا على الخاص. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.